عندي هذا التوصيليات، هذا خاص للأطفال، هذا شراب خاص للأطفال توصيليات اللي يحتوي على جليسرين بايكوليت اللي هو اكسبكتورنت، وكذلك كلورفينرامين. كلورفينرامين اللي قلنا انتي هيستامين اللي هو ستاتين، والفينيلفرين اللي هو سمباثوميتيك عمود النيزل كونجستشن. هذا هسه ناخذه، هذا هسه ناخذ الشراب، بس خليني اجيب لكم السلفودين الشراب دقيقة، نسيت اجيبه. هذا السلفودين يحتوي عليه بروم هيكسين، هذا يستخدم ميوكوليتيك، هذا مذيب للبلغم، أو 4 ملغ أو يجي 8 ملغ. ماشي. نجي على الشرابات العشبية، نعطيكم شوية مقدمة عليها وشوية بعض الشغلات عليها. أول شراب قبل لا أبدي هواي ناس يصير استخدام اللي هو الديكسافين شراب، هذا يستخدموه شراب للقحة، وبالأحرى مو شراب للقحة، هذا خاص للتحسس ديكساميثازون وكلورفينرامين، يعني بيانتيستامين وبيدكسون، هذا خاص للتحسس وليس للقحة، يعني البيشنت اللي عندهم حساسية. ودائما اكو نقطة مهمة دائما نستشير لها، القحة اللي تكون نتيجة تحسس تكون عادة بالليل فقط، البيشنت اللي يروح بس بالليل عندك يعني هاي القحة ما تكون حساسية، لأن يعني بالليل يتغير الجو يبرد، فلهذا يجيك عنده الكف سنتر. عندنا شرابين للقحة اليابسة، أو خلينا نشرح الزيكوف. الزيكوف هذا هواي ناس يطلبوه صراحة، هواي يعني حتى تواجد بالصيدلية يقول لك اريد شراب أو السنبلة، يسمونه شراب أو العشبة. الزيكوف هذا الزيكوف أي شراب طبعا بشرح لكم إياها هنا، أتمنى إنه تقرون الليفلت مالتهم، لأن الليفلت كلش مهم تشرحها هواي معلومات. هذا جدا مهم إنه ما نعطي للبيشنت اللي يعانون من ضغط، لأن دي جليسرايزا جلابا، هذا بيكارديك جلوكوزايد ممكن زي الهايبرتنشن، ينتبه جدا للناس اللي يعطيهم اياه، لان الناس هواي تستخدمه وهي مثل هذا كارديك جلايكوسايد، ممكن يؤدي لي الى يزيد لي الهارت ريت ويزيد الهايبرتنشن. هذا اكثر استخداما للقحه اليابسه والقحه اللي تحسس، هذا القحه اليابسه والقحه اللي تحسس، والناس طبعا يحبون الطعم مالته. عندي البروسبان اللي هو ايبكس اكستراكت، هذا طبعا مع شركه بايونير، وهذا مع شركه زيكوف يونيك. الزيكوف مع شركة يونيك طبعا، هذا مع شركة أكو البايوسبان اللي هو يعني تقليد للأصل، يعني هذا يعني مو نقول تقليد، هاي شركة عراقية شركة بايونير، صار نفس يعني جينيريك للأصل، الأصل اسمه بروسبان، بروسبان اي بي اكستراكت مع شركة سانوفي، هذا نفس الشيء بس عراقي مثل عراقي. هذا يستخدم للقحة البلغم، شراب أو شبيهة، شرابات الأشبه ضروري تعرفوها شنو هاي. عندي الهيربي كف، الشراب مال جلفار، تقريبا نفس الزيكوف، نفس الزيكوف، شراب مال جلفار، هذا مال الجلفار واضحة، عفوا مال جلفار، هذا شراب إماراتي. هذا لا مو جلفار، هاي بيجي عليه شركة جلفار، هذا ما أعرف شنو الشركة، كاتبين بيناكل جروب، شايف الوجبة القديمة كان يجي عليه جلفار. المهم شراب إماراتي مال بيناكل جروب، هذا خاص نفس الزيكوف بالضبط بس إماراتي تقريبا، يعني نفس يعني هو من الأعشاب هي مشتركة بينه وبينه. هذا خاص للدراي كف. وأكو الهيربيون شراب، هذا نمساوي سلوفيني، هذا خاص للدراي كف، فقط دراي كف مو ويت، فقط دراي كف. ماشي. هاي بصورة عامة نبحث عن الشرابات. خلينا ناخذ السمباثوميتيك، لسه الفيديو وياكم سلايد شو.
برومهكسين قلنا اول واحد السلفودين، هذا تشوف لكم من الشراب. ديكستروميثورفان اللي هو السيدلار هم شفناه. الدوسيرام حقيقه انا ما عندي بالبرموكودين اللي شرحت لكم اياه لانه ما جبت بسبب الصراحه انه هواي ناس تقوم تضغط عليك تفتيش منه، وذني هواي ناس يصير استخدام المتعرف هذا صدق عنده وما عنده، فذني انه فضل انه يستخدمون فقط بوصفات طبيب انتبهوهن. الدوسيرام والبرموكودين يصرفون الى وصفات طبيب. السامنين شوفت لكم هذا للويت كف المقشع، هذا يكون توسيليت هذا للاطفال، مقشع خاص للاطفال. البيكتوميكس هذا طبعا ما شفت لكم، هذا حضروه المفروض بالصناعيه او حضرتوه المفروض طبعا، هو بالتكنو بتولو سيرب وبدايفين هيدرامين وامونيوم كلورايد وفينيلفرين، هذا خاص للقحه اليابسه. وديكستروميثول هذا التوكسين، هذا التوكسين نفس تقريبا مشابه للسيدلار بس باضافه انه صوديوم بنزويت اوكسيميمازين اللي هو سمباثوميميتيك. نروح للسلايد اللي وراه. نيزل كونجستشن. نيزل كونجستشن استخدمها مثل بالعاده ذن البيشنت اللي عنده نيزل كونجستشن ورينوريا، هذول اللي يصير عندهم نشله بصراحه يصير نيزل كونجستشن ورينوريا. شنطي اعطي بالعاده العلاج مالته يحتوي على انتي هيستامين لكن ترايبروليدين عم اقلل الرينوريا والسنيزنج، اقلل العطاس والرينوريا. يحتوي على فينيلفرين اللي هو يقلل لي النيزل كونجستشن. هنا استخدام السمباثوميميتيك لازم استخدمه بحذر جماعه الهايبرتنشن زايد عند الضغط، كذلك الهايبرثايرويدزم، الاسكيميك هارت ديزيز شيء جدا خطر عليه من استخدمه. لهذا انتبه من انطي البيشنت لازم اساله هل يعاني من ضغط، اذا يعاني من ضغط يعني احاول قدر الامكان انطيه فقط يعني جرعه قليله، يعني ما انطي ما يعني اكو فلو اوت يحتوي على كميه قليله من السمباثوميميتيك، ما اعطيه سمباثوميميتيك جرعه عاليه، يعني ممكن تسوي له عدد هايبرتنشن. لازم اسال البيشنت هل الضغط مالته مستقر، يعني يا قريب من الضغط مالته. يعني من خلال سؤال البيشنت تريد تعطيه مال رشح تساله عنده فد امراض بالقلب، عنده هاي مشكله بالغده، هو طبعا دائما الغده الدرقيه يسموها مشكله بالغده، عنده مشكله بالغده، عنده ضغط، فانتبه من نعطيه. اذا كانت عنده ثاني اسئله يعني خاصه الاسكيميك هارت ديزيز اصلا ما انطي، يعني هاي اي سمباثوميميتيك ما انطي، نعطيه فقط اذا كان عنده نيزل كونجستشن نعطيه فقط، يعني حاول انت تستعمله يا ريت من السكند، يعني لان الشغله ريسكي عليه. جماعه الهايبرتنشن اذا كان الهايبرتنشن مالته ممكن يعني شلون نسميه جريد واحد وياخذ له فقط علاج واحد، ممكن انطيه اياه بس يراقب لي الضغط مالته، اذا صار عنده خربطه بالضغط يقطع العلاج اوصيه واعطيه يحتوي عليه كميه قليله من السمباثوميميتيك. اشوف يا واحد يحتوي على اقل كميه في الفلوات بالعاده يحتوي على كميه قليله من السمباثوميميتيك. الهندي الكومبينيشن الدروكولد والاتشي يحتوون على كميه عاليه. عندنا خلينا نراويكم الفلو طبعا جميل. خلينا نجيب لكم اياهم ولا طلاب ثواني. طلاب أول واحد ناخذ الفلو أوت. الفلو أوت يحتوي على فقط باراسيتول وكلورفينرامين، ما بيه أي سمباثوميميتيك، فسيف أقدر أعطيه للجماعة اللي عندهم هايبرتنشن والمشاكل. ماشي. الفلو أوت انتبه على الكومبينيشن مالته، طبعا الفلو أوت ما بيه فينيلفرين، فقط باراسيتول
كلورفينرامين. عندي اكتيفيت اكتيفيت، هذا يجي حبنا ويجي شراب. اكتيفيت هذا عراق اسمه اكتيفيدين مال واد الرافدين. اكتيفيدين مال واد الرافدين. ماشي. هذا بي ترايب بي انتيستامين اللي هو ترايب هوليدين فيرست جنريشن، وبي سيدوفيدرين اللي هو سمباثوميميتيك يجي حبه ويجي منه شراب. عندي هاي الدولوكولت، هاي جدا هواي طبعا يحبون هيك كومبينيشن، بس انتبه هاي ما تعطي البيشنت اللي عنده ربط، لان بيها باراسيتول وبيها هاي دولوكولت بيها باراسيتول وفينيلفرين وكلورفينرامين. يعني بيها هم باراسيتول على مود يخفض الحراره مالته، هم بيها كلورفينرامين على مود السنيزنج والرينوريا، وبيها الفينيلفرين على مود الكونجستشن. ماشي. عندي الكولد اوت، هذا تقريبا نفس الكومبينيشن، تني تقريبا نفس الكومبينيشن، بس يعني كولد اوت نفس التراكولد، بس شوية اختلاف بالمواد، بس هو نفس الشيء. يعني همتين بي انتي هيستامين، بسمباثوميميتيك، بباميتازين. عندي الكونجستال، هذا الكونجستال حب يجي منه، هذا استخدمه بيشنت اللي عنده كحة يابسة، كحة يابسة، رشح، سخونة، كل احتقان كلهم بهذا الكومبينيشن. هذا يحتاج ديكستروميثورفان. هاي ما بيكو يجي كونجستال دي بي ديكستروميثورفان، اكو كونجستال واكو كونجستال دي. كونجستال دي العفو، اكو كونجستال دي يعني بي ديكستروميثورفان استخدمه للقحة. هذا ما اقدر استخدمه للقحة لان ما بي ديكستروميثورفان. هذا نفس الدرجة، نفس هذا تقريبا، نفس الكومبينيشن، متشابهات تقريبا. عندي ثلاث انواع او اربع انواع من البنادول، بس انا حاليا باخذ عندي فقط نوعين من البنادول لان يوجد شيء جدا مهم. هذا البنادول ساينس، بنادول ساينس هذا استخدمه للساينوسايتس التهاب الجيوب، يحتوي على باراسيتول وسيدوفيدرين يعني سمباثوميميتيك ويحتوي على الباراسيتول. هذا ما يسوي له اي دراوزنس وما بي انتيستامين، ويستخدم للكونجستشن. عندي البنادول كولدن فلو الجرين الاخضر، هذا بي باراسيتول وبي هذا بي باراسيتول مكوناته باراسيتول كلورفينرامين وسيدوفيدرين. باراسيتول سيدوفيدرين كلورفينرامين. هذا بنادول كولدن فلو، هذا ينعس. ماشي. الفرق بينه وبين بنادول كولدن فلو دي، ذاك ما بي انتي هيستامين، اكو هذا يستخدم ليل ونهار، واكو هذا بي انتي هيستامين وبالتالي شو يسوي دراوزنس. ماشي. اكو يجي من عنده الاصفر ما يسوي دراوزنس، بس ذاك ما بي انتي هيستامين.